وسيرت قناة تلفزيه وقت بن علي. لا لا لا، اللي نفس ما يهزوا حتى راجل في البلاد. بن علي هذا نفهموه. فهمت؟ وصار ما صار، وتوقفت وتفك لي passeport نتاعي وخطاوني وعملوا لي. اولويات البرنامج الانتخابي؟ والله قبل كل شيء ساعة امن المواطن وامن السايح وامن كل انسان يحط ساقه في البلاد. يلزمه يكون مطمن هو وعائلته واولاده والناس الكل، ويلزم يخرج ماضي ساعة تاع الصباح وماضي ساعتين وفي الليل وفي النهار، معناها في امن وامان. هذه اهم حاجة باش نجموا نواكبوا ونجموا نقدموا.